Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Naam Sayyidi A'azakallah. Majesté, lors du discours du trône du 30 juillet 2013, vous invitiez le gouvernement à poursuivre ses efforts pour diversifier et élargir notre tissu industriel et favoriser une meilleure articulation entre le public et le privé. انكب المغرب منذ سنوات على تنمية مهن صناعية عالمية في إطار مخطط إقلاع، وقد أعطى ولله الحمد نتائج تشجعنا على الاستمرار في نفس النهج. وفي هذا الصدد ندعو الحكومة إلى توفير الظروف الملائمة لتنويع وتوسيع نسيجنا الصناعي، وذلك وفق سياسة إيرادوية تقوي الشراكة بين القطاعين العام والخاص. Majesté, conformément à vos directives, أكد وزير الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي مولاي حفيظ العالمي أن المخطط الوطني لتسريع التنمية الصناعية الجديد 2014-2020 يهدف تعزيز مسار المهن العالمية للمغرب وإدماج مختلف فروع النسيج الصناعي الوطني. وقال السيد العالمي في العرض الذي قدمه بين يدي جلالة الملك إن هذا البرنامج يرتكز إلى الإنجازات والمكتسبات التي تحققت في القطاع الصناعي، وخاصة في قطاع صناعة الطيران وصناعة السيارات وترحيل الخدمات الأوفشورينج، مبرزا أن هذه الاستراتيجية الصناعية الجديدة المندمجة والشمولية تسعى إلى إعادة إدماج وتجميع الصناعات التقليدية الوطنية الموفرة لفرص الشغل، والتي هي في أمس الحاجة إلى دفعة ودعم قويين حتى تستعيد زخمها وديناميتها. ولهذا الغرض يضيف مولاي حفيظ العالمي سيتم اتخاذ إجراءات محورية حتى يتسنى تعبئة الطاقات وتنسيق مبادرات وجهود مختلف المتدخلين في أفق الوصول إلى نتائج ملموسة، موضحا أن الحزمة الأولى من هذه التدابير تهدف بالخصوص التقليص من ظاهرة التجزئة القطاعية في المجال الصناعي والعمل، بالموازاة مع ذلك على إرساء أسس لقاعدة صناعية أكثر تكاملا واندماجا. وأشار إلى أن الأمر يتعلق هنا بتشجيع تنسيق عامل المقاولات التي تعد قاطرة القطاع الصناعي من أجل خلق دينامية وعلاقة جديدتين بين المقاولات الكبرى والمقاولات الصغرى والمتوسطة، بما يساهم في بروز قطاع صناعي قوي وواعد، معتبرا في ذات السياق أن المقاولات الكبرى ستساهم علاوة على ذلك في توفير سلامة وفعالية واستمرار وازدهار ونمو المقاولات الصغرى والمتوسطة التي ستقوم من جانبها بإبراز مؤهلاتها وإبراز روح الإبداع والإنتاج لديها، وهو ما سيمكن المقاولات الرائدة من التوجه نحو المستقبل، مشيرا إلى أنه سواء تعلق الأمر بمقاولات صغرى أو كبيرة فالكل مطالب بالمساهمة في خلق فرص للشغل بشكل مضاعف، وبالتالي استيعاب أفواج جديدة من الشباب وفتح آفاق جديدة أمامهم في أفق العام 2020. وأكد الوزير أن الطموح الذي تسعى إلى تحقيقه هذه الطفرة الصناعية هو المساهمة في جعل القطاع الصناعي قطاعا موفرا لفرص الشغل بامتياز، وخاصة بالنسبة لفئة الشباب، مبرزا أنه من خلال تبني أنظمة تمكن من التقليص من الفوارق بين مختلف القطاعات نسعى إلى النهوض بالآلية الإنتاجية الوطنية والمضي بها قدما. وقال وزير الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي إنه في إطار هذا التصور الذي ستكون له انعكاسات اقتصادية واجتماعية هامة سيتمكن المغرب من مضاعفة حجم الاستثمارات وتحسين ميزان الأداءات عبر تشجيع النسيج الاجتماعي من اقتناء واستهلاك مختلف الخدمات والمنتوجات، مذكرا بأن تحويل التكنولوجيا سيكون في إطار إجراءات صارمة تتسم باليقظة على غرار الآليات المعتمدة في عدد من التجارب المقارنة مثل البرازيل وماليزيا. وقال مولاي حفيظ العالمي إن هذه الخطة الصناعية ستمكن من مواكبة القطاع غير المهيكل ونقله إلى القطاع المنظم من خلال تفعيل تدابير كاملة للإدماج تتضمن بالخصوص وضع إطار تنظيمي لتشغيل الذاتي وقانون انجبائي ملائم وتغطية صحية ومواكبة موالية، معتبرا أن الأمر يتعلق بآلية مباشرة للدعم من شأنها تشجيع القطاع غير المنظم على العمل بشكل قانوني والتمتع بالحقوق شأنه في ذلك شأن باقي الفاعلين والمنتجين.
وأضاف وزير الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي أن تأهيل الموارد البشرية يحظى بالأولوية ضمن هذه الخطة من خلال العمل على تدعيم تجربة الناجحة التي طبقها المكتب الشريف للفوسفات، حيث سيتم في هذا الصدد إرساء آليتين تتمثل الأولى في إحداث بنك للموارد البشرية، وتتمثل الثانية في قطب لإبرام العقود، وهو ما سيستجيب للرهان الأساسي والمتمثل في ملائمة الكفاءات والمؤهلات مع متطلبات سوق الشغل. وبخصوص الحزمة الثانية من الإجراءات التي يتضمنها المخطط الصناعي الوطني، قال السيد العالمي إنها تتلخص في وضع أدوات للدعم، موضحا في هذا الصدد أن تحسين تنافسية المقاولات الصغرى والمتوسطة يستند إلى سلسلة من التدابير المندمجة. وأكد أن الرهان الأول هو جعل المقاولات الصغرى والمتوسطة مقتنعة بتبني مقاربة مجددة وانخراطها في مسلسل لتحسين جودة إنتاجها عبر تمكينها بالخصوص من الولوج إلى التمويلات اللازمة وإلى سوق الاستثمار، مضيفا أن أدوات الدعم المالي سيتم تطبيقها وفق برنامج خاص غير مسبوق يتضمن إحداث صندوق للاستثمار الصناعي سيشهد تعبئة موارد مالية غير مسبوقة في المجال الصناعي، وسيتولى مواكبة المقاولات وتمكين النسيج الصناعي من تمتين أسسه وتحديث هياكله وتطوير قدراته. وأوضح الوزير أن الصناعة الوطنية ستتمكن من خلال هذا الصندوق من التوفر على الوسائل الذاتية لتحقيق طموحها وتطلعاتها وتأهيل وتطوير هياكلها في أفق توجهها نحو العالمية، مبرزا أن الصندوق سيمكن علاوة على ذلك من إقامة حظائر صناعية مجهزة بالبنيات التحتية اللازمة، وتتوفر على شباك وحيد من أجل الحصول على الرخص والتصاريح الإدارية في آجال محددة ومعقولة. أما فيما يتعلق بالحزمة الثالثة من الإجراءات، فأشار مولاي حفظ العالمي إلى أنها تروم الارتقاء بالمغرب إلى مصاف الدول الصناعية العالمية بشكل أكثر فعالية مع الحفاظ على مصالح الفاعلين الوطنيين، مسجلا أن تحقيق هذا الهدف مع ما يتطلبه من يقظة سيتم عبر تتبع معمق ومتواصل لمسار مفاوضات اتفاقات التبادل الحر التي سيتم التفاوض بشأنها حاليا، وكذا التتبع الصارم لتطبيق اتفاقات التبادل الحر الجارية والتي تم توقيعها مع عدد من الدول، مؤكدا في هذا السياق أن الجهود ستنصب على مواكبة القطاعات ذات المؤهلات القوية في مجال التصدير وتحسين الميزان التجاري. وأضاف أنه لهذا الغرض سيتم تشكيل فريق عمل من خبراء ومهنيين في مجال الوساطة في مختلف القطاعات سينكب على دراسة عدد من الآفاق الاستراتيجية عبر استكشاف فرص العمل المستقبلية، مؤكدا أن المخطط الصناعي سينخرط علاوة على ذلك في الانفتاح الذي أبان عنه المغرب على عمقه الإفريقي انسجاما مع التوجه الملكي في هذا الصدد، ودعا المقاولات المغربية إلى الاستثمار في السوق الإفريقية وإرساء شراكات مع هذه البلدان وفق توجه جنوب-جنوب. وشدد السيد الوزير على أن مجموع هذه التدابير التي يستند عليها المخطط الصناعي تستهدف في أفق العام 2020 خلق نصف مليون فرصة عمل والرفع من حصة مساهمة القطاع الصناعي في الإنتاج الداخلي الخام إلى 9%، لينتقل من 14% حاليا إلى 23% سنة 2020، وهو ما سيمكن المغرب من التموقع في مصاف البلدان الصاعدة. وعلى مستوى الحكامة سيتم تشكيل لجنة وزارية تتولى تنسيق وتفعيل هذه الاستراتيجية الصناعية، كما ستسهر على تتبع تنفيذ المشاريع المقترحة وتفعيل الاتفاقات الموقعة في هذا الإطار. وأضاف أن ذلك سيمكن من بروز مشاريع رائدة يقوم بها فريق مغربي مكلف بالنهوض بالاستثمار الصناعي، مؤكدا أن المغرب يتوفر على الذكاء الجماعي والموارد البشرية والمادية اللازمة للقيام بهذا التغيير وليبرهن أننا في مستوى تطلعات الأمة. الله يبارك في عمر سيدي.